لو لامبرد ما مشيش قبل نهايه الدور الاول هحلق شعري على الهوا. ودي كانت الجمله اللي قالها ميدو في تاني موسم للامبرد مع تشيلسي. في موسم 2019 2020 تشيلسي دخل الموسم بتغييرات كبيره جدا. اولا تولي اسطوره النادي فرانك لامبارد تدريب الفريق بعد اقاله موريسيو ساري. تاني حاجه الفريق كان محروم من التعاقدات بسبب مخالفات للوائح الفيفا. زيد على ده بقى رحيل نجم الفريق الاول ايدن هازارد لريال مدريد واللي للاسف كتب نهايته بايده. المهم ان برغم المشاكل دي كلها قدر فرانك لامبارد بفريق معظمه شباب زي ميسون ماونت وريس جيمس وهودسون اودوي وتوموري قدر يقدم موسم اول ناجح لما خلص الموسم في المركز الرابع وضمن مركز مؤهل للتشامبيونز ليج، وقدر كمان يوصل نهائي الكاس لكنه للاسف خسر قدام ارسنال. خلص الموسم والناس راضيه يعني تمام الرضا باننا قدرنا نعمل موسم كويس زي ده باعمار شابه، والناس خلاص بدات تشوف ان فرانك لامبارد هو مدرب المستقبل في تشيلسي. طبيعي جدا ان بعد ما الموسم ده خلص وعقوبه التعاقدات انتهت الناس تكون متشوقه جدا الاداره هتعمل ايه في الميركاتو الجديد. وبالفعل رومان ابراموفيتش ما كدبش خبر وعمل اخر طفره ليه مع النادي قبل ما يلا الحمد لله النادي قدر يضم لعيبه كانوا نجوم في الوقت ده وعليهم خناقات بين انديه اوروبا وبمبالغ كبيره. خد عندك كاي هافرتس من ليفركوزن ب 80 مليون، وتيمو فيرنر من لايبزيتش باكتر من 50 مليون، حكيم زياش من اياكس ب 40 مليون، وتشيلويل من ليستر سيتي ب 50 مليون، وكمان ادوارد ميندي اللي جه من رين باختيار من بيتر تشيك نفسه. وده كان بعد اداء كارثي حرفيا من كيبا في اول كام جوله في الدوري. واخيرا الاسطوره تياجو سيلفا اللي فعلا ضيع عمره في باريس. بعد كم الصفقات دي الجمهور كله والاعلام الرياضي اجمع ان ابراموفيتش داخل الموسم ما بيهزرش وعايز ينافس على الدوري، ما عدا شخص واحد بس هو اللي خالف كل الاراء دي، احمد حسام ميدو طلع في البرنامج بتاعه قال اتحدى ان لامبارد يكمل الموسم بتاعه مع تشيلسي، وقال ان فرانك لامبارد لو عدى الدور الاول بدون اقالته انا هحلق شعري على الهوا. وده خلانا نفتكر حاجه، خليه يركز على الدوري. لو ليستر خد الدوري انا هحلق اقرع. والله قال لينيكر لو ليستر خد الدوري انا هحلق اقرع. طيب معلش تقريبا الكل اتوقع ان ميدو هيخسر الرهان زي ما حصل قبل كده وحلق شعره على الهوا في بين سبورت ساعه لما قال ان ليستر هيخسر الدوري وان الدوري ده بتاع توتنهام، وتوتنهام ده انجليزي جدا. وطبيعي جدا ان الكل اتوقع ان ميدو يخسر الرهان بكم الصفقات اللي عملها تشيلسي دي. حتى مثلا لو المدرب كانت ادارته وحشه بس ممكن اللعيبه دي تغطي عليه. بدات تشيلسي الموسم بفوزه على برايتون في المباراه الافتتاحيه بنتيجه 3-1، وقلنا بس دي اكيد بدايه رحله المنافسه على اللقب، ولكن بدايه من الجوله الثانيه وفي اول اختبار حقيقي تشيلسي بيخسر من ليفربول، ومن بعدها والنتائج كانت متخبطه جدا. وزي ما الفريق بيكسب بعض الماتشات الفريق فقد نقط كتير جدا في ماتشات المفروض ان هي كانت في المتناول. لامبرد تقريبا قدام كل الفرق الكبيره ما خدش ولا نقطه، وغير كده كمان كان بيتعادل مع فرق زي ساوثهامبتون وويست بروميتش، وخسر قدام فرق زي ايفرتون وولفرهامبتون وليستر سيتي. طب دي النتائج، ماذا لو اتكلمنا عن الاداء؟ ما انت ممكن تكون ملطشه معاك بس بتقدم اداء كويس وبتعمل حاجه في الملعب، او العكس. الحقيقه ان ما كانش فيه اي اداء يذكر، العشوائيه كانت غالبه على الفريق ومفيش اي شكل في الملعب. حتى النجوم اللي انت جبتهم دول والناس كلها كانت مراهنه عليهم ظهروا بشكل باهت جدا وما قدموش اي حاجه. يعني واحد مثلا زي كاي هافرتس انا ما كنتش بطيء اشوف الكوره معاه اصلا. المهم ان حتى لو في سوء اداره من المدرب الاسماء الجامده دي كلها ما قدرتش تغطي عليه. زي ما قلنا 19 جوله الفريق جمع 29 نقطه بس وانهى الدور الاول في المركز التاسع، ومن ثم تمت اقاله فرانك لامبارد وميدو بيكسب الرهان. علشان تبدأ رحلة توماس توخيل اللي بيصنع تاريخ مع تشيلسي، واللي أول جملة قالها لما وصل النادي that we absolutely have and we will build a team that nobody wants to play against. سنصنع فريقا يخشى الجميع مواجهته. الفريق رجع للنور من تاني بتشكيلة 3-4-3 والأداء اتبدل تماما والفريق بقى ليه شكل في الملعب، وقدر كمان يطلع أحسن أداء عند كل لعيب. وبعد 6 شهور بس قدر توماس توخيل يفوز بدوري أبطال أوروبا، وكالعادة تشيلسي كان بعيد كل البعد عن الترشيحات، وبالتبعية فاز بالسوبر الأوروبي وكاس العالم للأندية، وفي نهاية الموسم فاز بجائزة أحسن مدرب في العالم. لحد هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش تعمل لايك وتعمل فولو عشان تشوف الفيديوهات اللي جاية، ولو مش عامل سبسكرايب اعمل سبسكرايب وفعل جرس التنبيهات عشان تشوف كل جديد، واشوفكم الفيديو اللي جاي. سلام.